Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. هذه notre deuxième partie اللي غنكملوا فيها l'exercice ديالنا اللي ديجا كنا درنا ليه بريزونطاسيون في الفيديو اللي فاتت. s'il vous plaît اللي ما شافش الفيديو اللي فاتت ما خصوش يشوف هاد لا فيديو هذه اللي غادي نديرو فيها exercice d'application. ضروري يرجع على فيديو اللي دازت حيت فيها دي ريغل ابليكي فيها بزاف ديال لي شوز تري امبورطونط دي بوين تري امبورطونط خص اي واحد يعرفهم قبل ما يبدا لي زيكزارسيس ديال هاد لا ميثود واللي هي ليكيليبر دو كونسوماتور في الميثود دو سبستيتيوشن لو تي ام اس اكس ايغريك الميثود ديال مينيميزاسيون حيت كاينه مينيميزاسيون ماكسيميزاسيون. دوكو حنا غادي نديرو اكزرسيس المينيميزاسيون. الوغ عافاكم تبعوا معايا. قلنا ديجا هنايا لا فونكسيون ديالنا هي يو ايغال اف لي اكس ايغريك كتساوي جوج اكس بويسونس واحد على جوج ايغريك اي 0 ايغال 20 بي دو اكس ايغال 6 بي دو ايغريك ايغال 4. سيل فو بلي ديما فاش يعطيوكم لي دوني خصكم تحطوهم عندكم في ورقه باش تعرفوا راسكم فاش كتخدموا، واش كتخدموا بالميثود ديال المينيميزاسيون ولا الميثود الماكسيميزاسيون. ميثود الماكسيميزاسيون كنخدموا بالريفونو والميثود المينيميزاسيون كنخدموا بو زيرو. دونك الا شفتو هنا كما كتشوفوا هنا او زيرو دونك غادي نخدموا بالميثود ميثود مينيميزاسيون. داكوغ سيل فو بلي عقلوا عليها مزيان. الا كان عندنا مثلا هنا عندنا ار غادي نخدموا بالميثود ديال الماكسيميزاسيون. سيل فو بلي هادو خدوها ديما اوتوماتيكمون ملي تشوفوا الفونكسيون ديالكم شوفوا بحال هكا. دونك هنا اي زيرو يعني غنخدموا هنا فونكسيون كتساوي 20. دونك تبعوا معايا غادي نقادو. دونك اول حاجه وضروري فاش تبغيو تخدموا شي اكزرسيس ضروري خصكم تحطوا القاعده ديالنا الاساس ديالنا اللي غادي نمشيو منه باش يمكن لينا نكملوا الاكزرسيس ديالنا. دونك الاساس ديالنا هو تي ام اكس TMS x y égale à quoi? TMS x y égale l'utilité marginale de x على l'utilité marginale de y p de x على p de y. داكوغ. ونهبط عاوتاني هنا لتحت بما انني انا كنخدم هنايا ب u0 يعني غنخدم فونكسيون. دونك غادي تولي عندي u0 كتساوي ليا f ل x y. داكوغ. هاي اف لي اكس ايغريك هي هاد لا فونكسيون ديالنا. دونك دابا ملي قادينا هاد القاعده ديالنا اللي غادي ننطلقوا منها هادي اللي غادي نبقاو نخدموا بها. دونك من بعد غادي نحطوا القاعده ديالنا. ديجا كنعرفوا بان او ام دو اكس و اي ام دو ايغريك. او ام دو اكس هي لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون بارابور ا اكس و ام دو ايغريك هي لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون بارابور ا ايغريك. دونك تبعوا معايا سيل فو بلي. تي ام ديال اس ديال اكس ايغريك ايغال ا كوا لوجيليتي مارجينال اكس الا ديريفينا اكس فهاد لا فونكسيون هادي شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا اكس بويسونس ناقص واحد على جوج ايغريك على ياش الا ديريفينا هادي بارابور ا ايغريك شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا جوج اكس بويسونس واحد على جوج كتساوي هاي بي دي اكس على بي دي ايغريك. بي دي اكس هي شحال؟ هي 6 بي دي ايغريك هي 4. كنجيو غير كنعوضو. غتقولوا لي هداي بلاتي كيفاش زعما القضيه ديال اكس ناقص واحد على جوج. دونك هذه راه باينه سيل فو بلي. اللي ما عرفش يمشي للطابلو دو ديريفاسيون اللي غادي تقراوها في الاناليز ماتيماتيك سيل فو بلي هذاك الطابلو خصكم تحفظوه مزيان حيت هو غنبقاو نخدموا به من هنا لقدام لا في المات لا في الميكرو ايكونومي. دونك هنا كيفاش درنا لا ديريفي بارابور ا اكس. دونك شنو درت شنو درت؟ دونك هنا غادي ندير جوج اكس بويسونس واحد على جوج ايغريك الا درت ليها لا ديريفي بارابور ا اكس. الا درت لها لا ديريفي بارابور ا اكس غادي نخلي هاد الجوج حيت كونستانت ما كنقيسهاش. عندي واحد على جوج البويسونس كتهبط مضروبه في اكس بويسونس كوا بويسونس واحد على جوج ناقص واحد. بحال هكا ديما كنخدموا بحال هكا. كيف غادي تمشي لينا هاد جوج مع هاد جوج غتبقى لينا اكس بويسونس ناقص واحد على جوج. داكوغ. ما قسناش هنا ايغريك حيت كنديرو بارابور ا اكس ما كنديريفيوش بارابور ا ايغريك. هنا غنديريفيو بارابور ا ايغريك. يعني شنو يعني هنايا شنو درت عاوتاني هنايا جوج اكس بويسونس واحد على جوج ايغريك ديريفيتها بارابور ا ايغريك. دونك ما غاديش نقيس هنا واش هنا عندنا ايغريك. لا هنا ما عنديش ايغريك هنا عندي اكس يعني هادي غنخليها ابار. هنايا لا ديريفي ديال ايغريك شحال هي واحد يعني شحال يبقى ليا جوج اكس بويسونس واحد على جوج. ديما فاش كنديريفي اكس ما كنقيسش ايغريك وفاش كنديريفي ايغريك ما كنقيسش اكس. دونك غادي نهبط لتحت وغادي نكتب هاد
هادي غادي نقادها على شكل ارقام. دونك يو زيرو شحال عندي؟ يو زيرو عندي هي 20، وشحال عندي اف لي اكس ايغريك هي جوج اكس بويسونس واحد على جوج ايغريك. جو بونس حتى لهنا كلشي مزيان. شنو درنا هنايا؟ درنا لا دريفي هنا بارابور اكس، هاي او ام دو اكس، ودرنا هنا بارابور ايغريك. ملي كنبغيو نديريفيو اكس ما كنقيسوش ايغريك، وملي كنديريفيو ايغريك ما كنقيسوش اكس. وهنايا بي دو اكس على بي دو ايغريك ما درنا حتى شي حاجه الصراحه اللي ماشي هي. شدينا بي دو اكس عوضنا بها، وشدينا بي دو ايغريك عوضنا بها بالقيمه ديالها. وهنايا حتى هنا ما كاين حتى شي تحول الصراحه. شدينا او زيرو حطيناها، شدينا الفونكسيون ديالنا حطيناها. دونك غادي ندوزو ليطاب الثانيه. المهم كنحطوا القاعده. ليطاب الاولى كنحطوا القاعده، ليطاب الثانيه كنديروا التطبيق بالقاعده. دونك من بعد غادي ندوز دابا، غادي نقاد هادي دابا. شنو عندي هنايا؟ انا هنا عندي اكس بويسونس ناقص واحد على جوج مضروبه في ايغريك وعلى جوج اكس بويسونس واحد على جوج. عندك هادي يسحب ليكم هنايا واحد على جوج، هنايا اكس بويسونس واحد على جوج ايغريك، وهادي جوج بويسونس ناقص واحد على جوج. داكوغ؟ هادي هي باش نقادها لكم اكس بويسونس واحد على جوج مضروبه في ايغريك. هادي راه الفونكسيون ديالنا. انا نهبطوا لهنا. شنو غادي ندير؟ غادي نقاد هادي، غادي نقاد هادي. دونك حنا غاديين بحال راه ندمه غاديين وكنقادو فيها. يعني لو تاماس اكس ايغريك شنو كيساوي؟ ركزوا معايا عافاك هنا مزيان. غادي نعاود نحطها لكم هنا باش نفهمكم شنو غادي ندير. داكوغ؟ جوج اكس بويسونس ناقص واحد على جوج كتساوي 6 على 4. دونك تبعوا عافاكم معايا هنا مزيان، بغيتكم تتبعوا معايا مزيان. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ ديما في هذه القضيه هذه عندي هنا اكس، انا غنقادها لكم هنا باش تفهموني. عندي اكس واحد على جوج ايغريك على جوج اكس بويسونس ناقص واحد على جوج ايغريك. بغيتي توريها ليه في الورقه ديرها الاستاذ في الورقه ديرها، يبقى غادي بالترتيب. انا الا طولت انا ما غيكفينيش، يعني خليني ندير لكم هنا ديمونستراسيون باش تفهموني، عاد نجي نكتبها لكم انا بطريقه مختصره باش يقدني ليسباس. هادي عندي دابا انا هادي. واه دابا كيفاش غادي نديروا لهادي؟ عافاكم ركزوا معايا مزيان. هنايا شنو كندير؟ كندير قضيه سهله وكتجيني سهله. هذا كنضربو هنايا وهذا كنهبطو هنايا صافي. هذا كنضربو هنا وهذا كنهبطو لهنايا صافي. يعني كيفاش غادي تكون عندنا القضيه؟ بلاتي باش كتبتها لكم اصلا انا مخربقه هنايا. شنو عندي هنايا؟ اكس بويسونس واحد على جوج ايغريك على جوج اكس بويسونس ناقص واحد على جوج كتساوي 6 على 4. غادي نطلع هذه لهنا كما قلت لكم، وهذه غادي نضربها هنايا. ولكن فكروا معايا مزيان سيلفو بلاي. هذه شنو غادي تولي؟ ايغريك تتساوي. علاش ايغريك تتساوي؟ حيت القاعده ديالنا ايغريك تتساوي اف لي اكس. ايغريك بدلاله اكس، ايغريك بدلاله اكس. دونك شنو كنديروا هنايا؟ كنضربوا هذه في هذه وهذه في هذه. داكوغ حتى لهنا كلشي مزيان. واجي نضربوا عندك قلت لك ايغريك غادي تولي تتساوي، حيت قلت لكم ايغريك تتساوي اف لي اكس. هذه الايغريك بدلاله اكس. دونك اش غادي ندير؟ غادي نمشي هذه غنضربها هنايا وهذه غنطلعها لهنايا. دونك جوج في 6 12. شنو نسينا؟ هذا ضروري هذه. دونك هنايا لا هنا ماشي، ما عندناش هنا ناقص واحد على جوج. هنا اللي عندنا ناقص، ماشي هنا عندنا ناقص. هنا اللي عندنا ناقص، هنايا عندنا ناقص ماشي لتحت، ما عندناش ناقص لتحت. باردون راه قلت لكم كيفاش درنا ديك الناقص. المهم عافاكم ركزوا معايا مزيان، واللي ما فهمش يعاود يرجع الفيديو ديك البلاصه اللي ما فهمش فيها. دونك عندي 12 اكس بويسونس واحد على جوج. داكوغ حتى لهنا مزيان. 4 غتهبط عندي هاد الاكس هادي، حيت هنايا درت هنا ايغريك. هاد ايغريك هادي هاي درتها هنايا. يعني هنا شنو بقى ليا الفوق؟ بقات لي غير اكس. يعني 4 مضروبه في اكس بويسونس ناقص واحد على جوج. غادي نهبط عاوتاني غادي ندير لها ديمونستراسيون. شنو غادي ندير عاوتاني؟ شنو عندي هنا؟ يبقى لي مشكل. عندك يمشي شي واحد يدير هاد القضيه ديال هادي على هادي، راه فوت، راه اصلا اي لوجيك بعد هادي اي لوجيك. دونك انا باش يتبدل ليا لو سين ديالي كيفاش غادي ندير ليها؟ لو سين ديالو خصو يطلع الفوق باش يتبدل.
علاش؟ باش يتبدل، حيت تجيكو هنا عندنا اكس يعني نفس المجهول. الا درت 1/2 والفوق زدتها على 1/2، شحال غادي تعطيني؟ غتعطيني 1 بويسونس 1. انا ما بغيتش انا البويسونس يبقى عندي، بغيت انا تبقى عندي بويسونس 1. دونك هنايا هاد الاكس هادي اللي هنا غنطلع لهنا، يعني هنايا اكس ديال 1/2 ديالي، عاد غنطلع ملتيبلي باغ اكس بويسونس 1/2. علاش 1/2؟ هنا كانت عندي ناقص، هنا 1/2. علاش هنا كانت عندي سالبه وهنا ولات عندي موجبه؟ حيت ملي كنطلع من الفوق لتحت كيولي لو سين كيتقلب، ما كيبقاش عندي الموان. داكوغ، كيطلع كيولي موجب. دونك شنو غادي ندير هنا؟ ايغريك تساوي 12 الاكس بويسونس شنو؟ بويسونس هنا عندنا نفس المجهول، دونك غادي نديرو 1 زائد 1/2. كنجمعو غير البويسونس. شحال غادي تعطيني هنا؟ 12 اكس بويسونس شحال؟ 1/2 زائد 1/2 شحال؟ هي 1. تجيكو هنا اصلا عندهم نفس المقام، دونك غادي نجمعو غير الفوق، غادي تعطيني 2/2. دونك هي 1/4. هكا يعني انا ملي غنحطها لكم هنا خصكم تفهموني شنو درت. دونك خرجت لي 12 الاكس على 4. المهم غادي نكتبو هنايا، نكمل لكم هذه، نديرو نوريها لكم هنايا. غادي نديرو هذه هنا وهذه هنا. عندكم تمشيو ديروا هاد القضيه دي في ليكزام، هادي ديروها غير في الوسخ ديالكم وعقلوا عليها. داكوغ، 2 اكس بويسونس 1/2 ايكغيك. غنجي لهنا شنو غادي ندير؟ تامس اكس ايكغيك شحال كيساوي؟ بلا ما تبقاو ديروا هاد التامس، صافي ملي تحبس هنا غدير ايكغيك تتساوي شحال؟ هنايا خرجت لينا 12 اكس على 4. داكوغ، 12 اكس على 4. وهنايا 20 كتساوي 2 اكس 1/2 ايكغيك. نتمنى حتى لهنا يكون كلشي مزيان، سيل بلاي، نتمنى حتى لهنا يكون كلشي مزيان. دونك غادي نجي لهنايا، واش كاين شي حاجه غتختزل تما؟ شي حاجه نختزلوها زعما، شي حاجه نقادوها؟ بيان سور كو كاين. يعني ايكغيك شحال تتساوي؟ هذه شحال تتساوي؟ راه هي 3 في 4 على 4 اكس. 12 3 في 4 على 4. دابا غير بكالكول غادي تعطيك 3. يعني فهمتي؟ يعني غادي نجي لهنا غادي ندير 3 اكس، درنا الاختزال غتخرج عندي هنا 3 اكس. غنهبط لهنا غندير 20 كتساوي 2 اكس بويسونس 1/2 ايكغيك ايكيفالون تاع كوا. غادي نشد هذه، بما انه انا عندي هنايا هذا باين، غادي نمشي هذه غنشد غنعوضها هنايا. ولكن فين غنديرها؟ غنديرها هنايا. عندك يمشي شي واحد يشوف هنا 3 اكس، هنا اكس، قال غادي يمشي يعوضها في اكس. نو جامي. ايكغيك شحال كتساوي؟ ايكغيك تتساوي 3 اكس، ماشي اكس كتساوي 3 اكس. ايكغيك كتساوي 3 اكس، يعني 20 كتساوي 20 كتساوي شنو؟ 2 اكس بويسونس 1/2. داكوغ، تبعوا معايا مزيان، مضروبه في 3 اكس. نجي لهنايا عاوتاني، عندي هنا ايكغيك كتساوي 3 اكس، ايكغيك تتساوي 3 اكس. 20 شحال كتساوي؟ غنضرب شي في شي. داكوغ، غادي نضرب شي في شي. دونك غادي نضرب شي في شي. هنايا شنو غادي نضرب؟ 2 في 3 و اكس عاوتاني هنايا 2 في 3 هي 6 اكس. داكوغ، اكس في الضرب شنو كنديرو الجمع. يعني هنا عندي نفس المجهول، ولكن هذه راه بويسونس 1، ما ننساش هذه بويسونس 1. يعني 1/2 زائد 1. هادو راه ديجا قريناهم، هادو شحال هذه في الابتدائي. ملي كيكون عندنا نفس المجهول كنجمعوا لهم الاسات ديالهم. الاسات كيتجمعوا 1/2 زائد 1. هذه راه واخا ما فيهاش الأس، ولكن راه عندها أس 1. شنو غادي نديرو هنايا؟ غتولي عندي هنا 6 اكس بويسونس شحال؟ بويسونس 3/2. داكوغ، بويسونس 3/2. المهم حتى لهنا ليطاب كلشي مزيان. جينا في الاول بالقاعده، درنا في الاول التطبيق العددي، من بعد عاوتاني مشينا كنديرو في دي ديمونستراسيون اللي ديجا وريتكم القوالب ديالهم هنايا في هاد البلاصه هادي. باش نكمل خصني ضروري نمسح الطابلو رجع لكم. دونك انا خليت هذه باش نعقل عليها هنايا. دونك هنا شنو غادي نكتب هنا ايكغيك تساوي 3 اكس، هذيك اللي كنا درنا قبيله. هنايا 20 كتساوي شحال؟ هنايا 20 كتساوي هنايا 6 اكس.
بويسونس شنو؟ بويسونس 3 على 2. غادي ندير ايكيفالون، بما اننا ما بقاش ليا بزاف بلا ما نقسم الطابلو. y تساوي 3 اكس. هنايا شنو غادي نديرو؟ غادي ندير المجاهيل في جهه والمعالم في جهه. يعني اكس بويسونس 3 على 2 كتساوي الضرب كيولي قسمه 20 على 6. ولا اللي تلف فيكم شي واحد ها نتوما باش ما تلفوش ليا هنايا وداك الشيء، انا جبت هذه لهنا. هاي 20 على 6 كتساوي اكس بويسونس 3 على 2. غادي نقلب هنا في جهه وهنا في جهه. y تساوي 3 اكس. هذه غتولي هنا وهذه غتولي هنايا. عادي ما غادي يكون حتى شي تغيير، غير باش ما تقولوش لي كيفاش قلبتي هذه ولا هذه، باش نقول لكم كلشي واضح. دونك هنا شنو؟ دابا انا عندي مشكل هنايا، انا بغيت نعرف شنو عندي هنا. عاوتاني غنحط 3 اكس. علاش؟ حيت خصني حتى نلقى هاد الاكس هذا هنا عاد باش نعوضو هنا باش يعطيني هذا بلا مجهود. دونك هنا عندي اكس بويسونس 3 على 2. باش نقدر نحيد هاد 3 على 2 خصني هنا ندير الغاسين ديال 3 على 2. عافاكم ديما بحال هكا فاش تكون عندكم هنا 3 على 2 بحال هكا، ولا اي غاس ولا اي تقسيم عندكم، ديروا الغاسين ديال هاد البويسونس. باش تحيد ليا هذه غادي ندير الغاسين الكل على 20 على 6. داكوغ 20 على 6 هنا بويسونس 3 على 2. دونك يبقى سولمون القضيه ديال الكالكول. دونك انا ديجا حسبتهم. عطاتني اكس غادي تولي عندي نجمه صافي. فاش كنلقاو هذه سيلفو بلي هذا بحال هكا 3 على 2 هنايا. 3 على 2 ما ديروهاش هنايا. عندك شي واحد يدير لي 3 على 2 هنايا. لا 3 على 2 كتكون فوق هاد اللعيبه هذه هنا. 3 على 2 هنايا. هاد الاكس هذه غادي تخرج عندي 2 بلاش نشوف لكم 2.23. وملي غادي نمشي تنعوض هنايا، ملي غادي ندير y تساوي 3 عامل 2.23. هنا خصني اكس نجمه، يعني هنا y نجمه وهنا اكس نجمه. اكس نجمه شحال كتساوي؟ ديجا قلنا هي 2.23. دونك y نجمه شحال غادي تولي تساوي ليا؟ غادي تساوي ليا 6.69. 6.69 و اكس نجمه غادي تساوي ليا 2.23. دونك انا شنو غادي ندير لتحت؟ عندي الاو ديالي. دونك الاو ديالي نجمه شحال كيساوي ليا؟ كتساوي ليا اكس اللي فيها 2.23 اي y نجمه كتساوي ليا 6.69. باردون 6.69. هذه هي القاعده ديالي. وهنا غادي نكونوا سالينا ليكزارسيس ديالنا. دونك الا بغيت الغوفونو مينيمال كي غادي ندير ليه. المهم هنا كيفاش غادي ندير نكالكولي الغوفونو مينيمال؟ الا قال لي الغوفونو مينيمال هذا الشيء اللي غادي ندير، هذه القاعده ديالي اللي غادي ندير. نجمه مينيمال كتساوي ليا شنو؟ هذه القاعده راه غادي تفكروها. اكس نجمه ديال بي دي اكس بلس y نجمه ديال بي دي y. داكوغ حتى لهنا مزيان. ديجا اكس لقيتها هي 2.23 نجمه، y نجمه لقيتها هي 6.69 جو بونس 6.69. وي سي فري. غادي نمشي نعوض هنايا هادي وهادي، غنعوضهم بهادي. دونك وهادو عارفاهم شحال كيساويو. ديجا انا عندي بي ديال اكس كتساوي 6 وبي ديال y كتساوي 4. داكوغ وي ما عنديش انا شي حاجه اللي صعيبه. غادي نشد غادي ندير 2.23 مضروبه في هنا بي دي اكس هي 6 زائد 6.69 مضروبه في 4 ساتو. وغادي نضرب هادشي في هادشي وغادي يعطيني الغوفونو مينيمال ديالي شحال كيساوي. الا بغيتو دائما نحسبوه ما كاين حتى شي بروبليم. دونك عندي 2.23 مضروبه في 6 زائد 6.69 مضروبه في 4 غادي تعطيني 40.14. 40.14 هذا هو الغوفونو مينيم. نتمنى ان هادشي يكون كلشي واضح. حاولت انني نقاد لكم هاد ليكزارسيس بالدقه ديالو بكلشي. وهاد ليكزارسيس هذا انا راه ما كنجيبش لكم داكشي باعتباطيه. هاد ليكزارسيس كنا قادينه ديجا في لي لوسون ديالنا فاش كنت كنقرا في الاس ان مع البروف ديالنا ديال الميكرو. كانت كتعطينا دي زيكزارسيس كومسا. ما كنجيبش داكشي هو هذاك. كنحاول انني نبسط لكم داكشي اللي ما نزيد عليكم ما نقص عليكم. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا.
اللي ما فهمش شي حاجه يصيفط لي ميساج في الجيميل ولا يسولني لتحت. انا كنجاوب على كلشي، ما كنخلي حتى شي واحد ما مجاوبش. بغيتكم تكونوا فاهمين مزيان، تجيبوا 20 في هاد الماده، ما تضيعوهاش لو ماكسيموم بوسيبل. غير تبعوا لي ديفينيسيون اللي قلت لكم، لي بوين اللي كنأكد لكم عليهم في لي فيديو اللي دازوا، وان شاء الله ما غتخافوش من هاد الماده. وغادي نديروا دي زيكزامان ان شاء الله. منين سالي لكم بقاو لي جوج ديال الدروس، داكوغ، بقاو لي جوج ديال الدروس غادي نقادهم لكم وغادي نبدا لكم في لي زيكزامان، والله المعين. يلا، او ريفوار.